السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم إخواني الكرام؟ إن شاء الله تكونوا بخير وسلامة. إخواني إن شاء الله متابعة لسلسلة كيف تأخذ بيانات المحركات. اليوم بدنا نشرح كيف نأخذ بيانات محرك 3 كيلو وات 4 حصان، سرعة 1400 دورة. لكن اللي خلاني أصور عليه هذا المحرك إنه 48 مجرى، مش 36 مجرى ولا 24 مجرى، فهو 48 مجرى. فعدد مجاري ما صورنا عليها من قبل، فعلى أساس هيك أنا حكيت إني أصور عليه هاي الفيديو. وإن شاء الله راح أعطيكم قياسات الحديد والبيانات كاملة في آخر الفيديو، فتابعوا معنا. طيب ندخل بالشرح على طول على أساس ما نطول. إحنا في البداية عندنا محرك زي هيك ستيتور أمامنا. زي ما حكينا بنشوف أول شيء التوصيل الخارجي للروزيتا. التوصيل الخارجي للروزيتا ستار زي ما انتم شايفين، 3 نقط موصولين مع بعض. هاي نقطة ستار، و3 نقاط للكهرباء، 3 أسلاك للكهرباء، و3 أسلاك موصولين مع بعض. إذا توصيله ستار. طيب بنشوف احنا اللوحة. طبعا اللوحة مكتوب عليها 400 و230 فولت. طبعا 400 على الستار و230 على الدلتا. الأمبير 7.8 على الستار، و13.5 أمبير على الدلتا. طبعا 50 هرتز، والسرعة 1430 والقدرة 3 كيلو وات. هاي معلومات اللوحة. الآن نحن بنقص الأسلاك الخارجة وبنفك الروزيتا. خلوني أقصهم وأرجع لكم أنا. طبعا أنا فكيت الروزيتا زي ما انتم شايفين، وهي توصيلتها ستار واضحة. هاي الأسلاك. الآن بنسحب الأسلاك وبنشوف شو موصول عليها أو شو ملحوم عليها من الملفات زي ما حكينا. وزي ما قلت لكم بالعادة احنا سلك واحد بكفينا، لكن لاحظوا انه الأسلاك جاي من تحت، من الملف من تحت، فمش راح أقدر أنا أسحبهم. الحل انه احنا بنحاول نرفع ملفات على أساس انه احنا نقدر نشوف لو سلك واحد على الأقل. لاحظوا الآن هي سلك وهي سلك آخر. هذا اللي هو السلك الأزرق اللي خارج للروزيتا مثلا، إذا بقدر أسحبه. هذا هو السلك اللي خارج من برا من هون. الآن أنا سحبته. وهذا السلك الأبيض، هذا السلك الأبيض اللي خارج برا. طبعا هنا هو قطعة معاي لكن ما في مشكلة. هذا السلك اللي خارج لبرا كمان هيو، هذا هو. لاحظوا انه المعكرونة مثلا جينا على السلك هذا، لاحظوا انه المعكرونة جاي خارجة من مجموعة واحدة. نتأكد بس. الله أكبر الله أكبر. نتأكد بس انه خارج من مجموعة واحدة. نعم خارج من مجموعة واحدة، واضح بالنسبة لي. اذا السلك اللي خارج للروزيتا خارج من مجموعة واحدة مباشرة. الآن بنقطع السلك ونشوف ملفوف بكم سلك. ملفوف ب4 أسلاك. طبعا أسلاك رفيعة هي شوية، يعني ممكن تكون 5 أو 5.5 دزيم. طيب تمام. الآن احنا شو بنفهم هيك؟ انه عليه معكرونة واحدة وطالع من مجموعة واحدة. نفهم انه التوصيل توازي، عفوا توالي. بنفهم انه التوصيل توالي، بما انه عليه معكرونة واحدة وخارجة من مجموعة واحدة، اذا التوصيل توالي. الداخلي والخارجي ستار طبعا زي ما شفنا. الآن احنا عندنا 4 أقطاب متباعدة. عندنا قطبين حقيقيات وقطبين بالتأثير.
قطبين الحقيقيات متباعدات، إذا هاي مجموعة من الفاز وهي المجموعة اللي من نفس الفاز اللي هي مقابلها، إذا متباعدات. إذا التوالي، توصيل التوالي لهذا المحرك نهاية في بداية، نهاية في بداية. إذا احنا فهمنا إنه التوصيل توالي، نهاية في بداية، وملفوف بأربع أسلاك، والتوصيل الخارجي ستار. الآن أنا بفكه وبعد عدد لفاته، بقيس سلكه وبقيس الحديد، وبرجع لكم على أساس نعرف إذا بدنا نعدل عليه أو بدنا نشوف يعني أربع أسلاك بدنا نلفها بكم سلك، شو طرق التعديل الممكنة إجراؤها على هذا المحرك. خليكم معنا. طبعا أنا فكيت الآن الأسلاك أو الملفات، وأخذت قياسات الحديد وعديت السلك، لكن أنا نسيت أحكي لكم إنه كانت خطوته طبعا هذا 48 مجرى 1400 دورة محرك تأثيري. خطوة اللف كانت له من 1 إلى 8، من 1 إلى 10، 1 إلى 12، 1 إلى 10، 1 إلى 12، 1 إلى 14، 1 إلى 16، يعني 4 ملفات للمجموعة، 4 ملفات للمجموعة. وكان العدد 88 سلك موجود في المجرى، يعني عندنا 88 فردة، بنقسمهم على 4 أسلاك على أساس نعرف كم لفة. 88 تقسيم 4 يساوي 22 لفة. إذا العدد 22 لفة، 22 22 22 22 ملفوف 22 لفة بأربع أسلاك. سلك 5.5 دزيم، وثلاث أسلاك 5.3 دزيم، 5.3 دزيم. طبعا الآن هاي معلوماته الأصلية، احنا بدنا نشوف شو بدنا نعدل عليه. طبعا انا لفيت مجموعة وسقطتها، الان بورجيكم اياها. عملت تعديلاتي كاملة جاهزة. الان توصيل الخارجي ستار زي ما حكينا. الان احنا بنقدر نجمع مساحة مقطع الاسلاك هاي كلها الاربعة، ونضع سلك واحد او نضع سلكين بيساووا مساحة المقطع كاملة، على اساس انه يكون الشغل اريح لنا. طبعا مساحة مقطع الاسلاك كلها، خلونا بس نشوف شو بدنا نعدل عليه. مساحة الاسلاك كلها، المساحة الكلية، مساحة المقطع الكلية طبعا طلعت معاي، انا حسبتها 89. مساحة الاسلاك الاربعة 89. الان يا اخواني انا زي ما بحكي دائما، بدك تشتغل على القانون. بالنسبة لمساحة السلك، لما بدك تحول مثلا هون عندنا ستار بدنا نحوله إلى دلتا مثلا، بدك تقسم على جذر الثلاث، تقسم مساحة السلك على جذر الثلاث، والعدد تضربه في جذر الثلاث. حكينا هذا الكلام في فيديوهات كثيرة، وحكيناه في فيديو حساب مساحة المقطع. طبعا اللي بده يدقق أكثر في حساب مساحة المقطع موجود فيديوهات في القناة بتتكلم عن هذا الموضوع. الآن عندنا مساحة مقطع الكلية 0.89. الآن عندنا مثلا سلكين 7.5 دزيم، 2 في 7.5 دزيم تساوي 88. هذا أقرب شيء إله، لأنه مساحة مقطع 7.5 الواحد 44. فإذا عندنا إحنا سلكين، نقدر نضع سلكين بدال الأربع أسلاك، يعني بنحط سلكين وبنلفه 22 جوز. أو إذا بدك بتعمله توازي بتضاعف العدد من 22 بتعمله 44، وبتضع سلك واحد 7.5، واحد 7.5، وبتوصله توازي وستار من برا زي ما هو بيبقى الستار ما بتغير. في كمان مثلا بدك تعمله دلتا، مثلا تحوله للدلتا 380 660. بدك مساحة المقطع هاي زي ما حكينا بدك تقسمها على جذر الثلاث اللي هو 1.732. هذا جذر الثلاث، تقسم مساحة المقطع على جذر الثلاث بيطلع معك تقريبا 0.51 اللي هو سلك 8 دزيم، بيساوي سلك 8 دزيم
تقدر تضع سلك 8 دزيم، والعدد بتضربه في جذر الثلاث. العدد 22 لفة ضرب جذر الثلاث، بيطلع تقريبا 39 أو 38، 39. إذا تقدر تلفه 39 لفة، 39 لفة بسلك 8 دزيم وتوصله دلتا. هذا بالقانون. أنا يا إخواني بعمل غير هيك. هاي قوانين على أساس إنه ما حداش يحكي علينا، لأنه كثير ناس حكوا وسألوني وراجعوني، وأنا حكيت كثير هذا الموضوع في القوانين في الفيديوهات السابقة، بس كأنه الناس ما بتشوف الفيديو للكامل. على هذا الأساس بيجوا بيعترضوا علينا في بعض الأمور. يا أخي شوف الفيديو كامل أنت، وبعدين اعترض. إذا أنت شايف إشي مش عاجبك اعترض عليه، بس شوف الفيديو بالكامل وبعدين احكي. أنا بحب أشتغل غير هذا الشغل كامل، ما بحب أنا أشتغل على الجذر الثلاث. أنا هيك بشتغل وطول عمري بشتغل هيك، وما بجبر حدا يشتغل زيي. أنا بضاعف العدد وبحط نصف قطر، نصف مساحة المقطع. يعني أنا بس أجي أحوله لدلتا لهون، ما بقسم على جذر الثلاث. أنا بضرب العدد في 2، يعني بعمله 44 لفة، وبضعه سلك 7.5 مفرد، ما بضعه سلك 8. نص مساحة المقطع، حكينا نص مساحة المقطع اللي هو أو عندنا سلكين 7.5 بيساوي سلك، بيساوي الأربع أسلاك. فالنص مساحة المقطع اللي هي يعني سلك 1 7.5. أنا بحط سلك 1 7.5 وبلف 44 لفة، ما بشتغل على جذر ثلاث. أنا حر، أنا هيك شغلي، أنا هيك بشتغل. إذا أنت بدك تشتغل زيي اشتغل، ما بدك تشتغل زيي أنا ما بجبر حدا. لأنه في كلام كثير، يعني بصراحة أنا تضايقت، وفي كلام كثير منه هذا الكلام صار. فأنت اشتغل زي ما بدك، اشتغل على القانون يا أخي، ما تشتغل زي ما بشتغل أنا هنا بشرح لك قانون واشتغل عليه أنت. الآن أنا زي ما حكيت بس أعطيكم قياسات الحديد. طبعا قياس الحديد: طول المجرى 14.3 سنتي، 14.3 سنتي، وقطر الثابت 8.7 سنتي. طول المجرى 14.3 سنتي، وقطر الثابت 8.7 سنتي. والعدد حكينا 22 لفة، 22 لفة بأربع أسلاك، اللي هو سلك 5.5 زائد 3 أسلاك 5.3 دزيم. هاي البيانات الأصلية، هاي هي البيانات الأصلية. ما بدك تعدل، اشتغل على البيانات الأصلية وريح راسك. طبعا أنا عدلت عليه، لفيته خطوة متساوية. أول شيء أنا غيرت الخطوة، كان خطوته من 1 ل10، 1 إلى 12، 1 إلى 14، 1 إلى 16، 4 سريات أو 4 ملفات. أنا عملت خطوة متساوية زي ما انتم شايفين، بخطوة 1 إلى 13، 4 ملفات زي ما انتم شايفين، خطوة متساوية. وبدي ألفه بالطريقة الحلزونية، ما بدي ألفه زي بطريقة المتداخل العادية، بالطريقة الحلزونية راح ألفه ورا بعض بهذا الشكل. طبعا أنا لفيته هيني بسلك 1 7.5، وراح أوصله دلتا. أنا بشتغل زي ما بدي. أنا لفيته بسلك 7.5 وراح أوصله دلتا. وهاي هي البكرة اللي بلف فيها أنا، 7.5. انت اشتغل على القانون، لا تشتغل زيي، انت حر، اشتغل على القانون. وهي ان شاء الله انكم تستفيدوا من المعلومات. نذكركم تذكير اخير: العدد 22 لفة، 22 لفة ملفوف باربع اسلاك، سلك 5.5 وثلاث اسلاك 5.3 دزيم. هاي البيانات الاصلية. بتحب انت تعدل، ما بتحب تعدل انت حر. وهاي هي المعلومات ان شاء الله انكم تستفيدوا منها. ولا تنسوا زي ما بوصيكم دائما وبوصي نفسي: صلواتكم الخمسة، والاكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى، والاكثار من الاستغفار، والاكثار من الصلاة على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.